Oui, السلام عليكم. اي معتذر، الغلط مني، حيت ما هضرتش بالعربيه، بالمغربيه الدارجه. فعلا غلطه مني، اسمحوا لي. هادشي اللي كنبغيت نقول في هذيك la vidéo هو انايا هو مول الشي، فتحت هاد المطعم باش النية ديالي هي نخدم الناس المغاربه. دازت هاد السيده، ما جات كيما جاو شي وحدين على la communication وباش تهضر في les، حتى تهضر في les réseaux، عندها une page تيهضروا على les restaurants وعلى المطعمات ديال مراكش، تشجعهم. ملي دازت عندي انا قلت لها ممكن تجي تخدمي عندنا في la partie stratégie، حيت ما عندي حتى شي حاجه. ملي سمعت بداك الشيء اللي طرا اليوم، صافي عيطت عليها، قلت لها هادشي شنو هو. قالت لي oui، انايا راه سوء تفاهم وما ما فهمونيش. قلت لها انا.